يا عم بقالك ساعة بتحمل يا عم. ما تنجز يا عم. ايه يا عم؟ انت كنت بتصلي ولا ايه؟ ابويا موتني النهارده بتاع بابا بتاع الشغل، اعمل ايه يا عم؟ ده انا هموت النهارده. كسرت اللابتوب بتاع صغ. انا راح اقول له يا بابا. الحق يا بابا. ايه يالا في ايه؟ حما هو كسر اللابتوب بتاعك ده صغ. ده يوم امه اسود النهارده. روح نديل الواد ده. حاضر يا بابا روح اديله. حمو ايه عايز ايه؟ تعال اكلم ابوك. عايز ان انا اكلم ابوك؟ هو قال لي ندى حمو. ما قالكش عايزني ليه؟ لا لا حمو صار فوق قال لي روح ندور وخلاص. بستر نعم حضرتك يا بابا. ايه يا حبيب قلب ابوك؟ حبيب قلب ابوك معذور لي قلب. كنت عايز في حضرتك يا بابا. كنت عايزك تروح تجيب لي اللابتوب من الدولاب. لا يا بابا انا مش هعرف اجيبه انا من الدولاب. ليه مش هتعرف تجيبه لي يلا؟ الصراحه كده بقى يا بابا انا كسرت الشاشه بتاع اللابتوب. ايه؟ انت ام امك اسود النهارده.